انشد. وهاي مقطع خاص للخلفات الاخر وقت يضغطون على العمال وياكلون حقوق العامل، فوق ما يحترمك ويشتغل وياك ويتعب، يتأخر وياك 10 بالليل ويتأخر عليك 6 العصر ول7 العصر، فوق هاي كلها وتاكل حقه. بس اقولن الله ينتقم عليه، الله ينتقم الشكو هيج واحد خلفه ينتقم على العامل. ان شاء الله يركضوا العشا خباز، ان شاء الله لا شاف الخبز، ان شاء الله لا شاف الرزق على هالدقة يسويها. اي خلفه هيجي يسوي، ومن حشر خلفات على راسي وربي يحفظكم. اكو خلفات زينين ينحطون على الراس ويندق بيهم المثل، بس لا والله خلفات والله العظيم هو كل غلط عنده، بس شنو؟ يأخر العامل وما ينطي يومية وما راح وماكو، يعني فوق ما يتعب وياك وهاي فوق كلها تدوس بيه او تقشمر عليه. عيب على هيج خلفات، والله عيب.